عسلامة يا جماعة، جيتكم جاتو ساهل تنجموا تعملوا حتى في آخر لحظة في راس العام، اللي هو gâteau au chocolat. أول حاجة في طنجرة خديت 700 غرام chocolat noir، باش نزيدها 500 غرام chocolat au lait، باش نزيد لها إترا متاع crème fraîche هذيك Délice liquide. ذوبتهم ببعضهم الكل على النار، باش نحطهم على جنب باش نحضروا البسكوي. بالنسبة للبسكوي خديت 4 كعبات عظم، 200 غرام سكر، 200 غرام ماء، 200 غرام زيت، باش نحط 350 غرام فرينة و50 غرام كاكاو، ومن بعد حطيت شطر باكو متاع خميرة وشطر باكو متاع كربوناتو. نخلطوا كل شيء مع بعضهم بالطريقة هذيك، باش نقسمهم في زوز كادروات 30 على 30، باش نتحصلوا على زوز باندات متاع بسكوي، ونطيبوهم على 180. ومن بعد ما طابوا وبردوا، باش نزيد نطبعهم بنفس الكادر اللي خدمت بيه، باش نسقيهم بالنسكافيه، ومن بعد باش نحط ال ganache. ال ganache ماذا بيكم قبل ما تحطوه تخليوها تبرد شويه، مش كيفي انا. ومن بعد حطيت الورقة الثانية نتاع البسكويت كيف نسقيها، ونحط اخر طبقه نتاع جاناج. ومن بعد من غدويكا بيتها ليلة كاملة في ال congélateur، وبعد خرجت وخليتها تزيد تبرد شويه، باش نقص الجنابات نتاعها. قديت كعبات عملتهم هكاكا مرسوات، والباقي خدمتها entremets عاديه، خبزه عاديه. زينتها بالطريقة هذيك، الجناج اللي فضلت لي عملتها montée، زدت ركضتها يعني بال batteur، ومن بعد زينتها بالطريقة هذيك بال poche هكاك، عملتها بالجناج اللي ركضتها، والمرسوات كيف كيف زينتهم بالشكل هذاك، وهذيك المنظر نتاعها. وما نحكي لكمش قد جات بنينه، بالرسمي بنينه على الاخر، خاصة الصغار تعجبهم برشا، خاطر الجاتو هذه كلها شوكولاته.